خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في قناة عالم محجوبة. اليوم جيت نحضر لكم واحد الكيكه بسيطة، مكونات ديالها بساطين وموجودين في اي دار. هانتوما كيفاش جات مذهبه غزاله تبارك الله، جربوها راه تطلع غزاله. المهم ما نطولش عليكم، تابعوا الفيديو حتى للنهاية وما تنسوش الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل ما هو جديد باذن الله. هانتوما كيكة بلا زيت بلا والو، بكاس د الماء وثلاثة د البيضات، تتجي رائعة ما شاء الله. نتوما جربوها تبارك الله. هانتوما ندوزو نذكروا معكم المقادير. عندنا في هاد المقادير عندي ثلاثة د البيضات، جوج خمارة، جوج vanille، هانتوما كيف ما تتشوفوا، كاس ديال الماء دافي شوية مع مرش، كاس ديال سنيده حتى هو ما عمرش بزاف، كاس ديال دانون، عندي ديال الفراوله، نوعية كيف ما كانت، هذا حاضر لي انايا دابا، الخل وجوج كيسان ديال الطحين من النوعية الممتازة، وشوية ديال الملحة اللي درتها في. دابا غادي ندوزو باش غادي نخلطو هاد الكيكه. الكيكه هادي غادي نديرو هاد الكيكه بدون زيت، غادي نحضروا كيكة بلا زيت. هانتوما عندي هنايا قبيصه د الملحة هاني درتها هنا. غادي ندوزو دابا باش غادي نبداو معكم. غادي نهرسو هاد البيض هكذا. البيض بطبيعة الحال يكون مغسول قبل ما تستعملوه هكذا. سمحوا لي راني ضاربه يدي بالموس، ضربته البارح بالموس. هانتوما هكذا مع داك القبيصه د الملحة اللي درنا مع الكاس ديال السكر، وغادي نخلطوا هاد الكيكه ديالنا هاد البيض هكذا. بعد ما خلطنا هاد السنيده والبيض غادي نزيدو هاد ال vanille، غادي نحيدوهم هكذا وغادي نخويوهم هنايا، وغادي نضيفو هاد طاس دانون هكذا. غادي نخويوه دانون اي نكهة كانت عندكم، د ال vanille ولا د ال banane، ولا انا عندي هذا ديال الفراوله ال fraise. وغادي نخلطو كل شيء هكذا. من بعد غادي نجيبو هاد الكاس د الماء غادي نخويوه تدريجيا بشوية بشوية هكذا. غادي نديرو جوج كيسان، غادي نعبرو هكذا الكاس الاول هكذا، هذا الكاس الاول غادي نضيفوه، نجيبوه فاش غادي نغربلوه، وغادي نغربلوه هكذا. وغادي نخلطوه. هاد الكيكه ما درناش فيها الزيت، تتجي زوينة تتجي مفشفشه غزاله واخا بلا زيت بلا والو. غادي نعمرو عاوتاني الكاس الاخر هكذا، كيسان يكونوا كبارين شوية على حساب الكيكه، راها فيها كاس د الماء وكاس ديال سنيده وثلاثة د البيضات. وغادي نجيبو هاد جوج خميرات غادي نخويوهم حتى هما هكذا. وغادي نزيدو هاد الكاس ديال الطحين هكذا. وغادي نخلطو مزيان هاي بشوية. هنا غادي نخدمو مزيان الكيكه ديالنا. بعد ما خلطنا الدقيق ديالنا هانتوما كيفاش جات، تتجي ما بين تكون شوية خفيفة ما بين قاصحة وجاريه شوية. هانتوما باش تيبقى الخيط هكذا غادي نيشان، راه الكيكه تتكون مزيانه. غادي نجيبو وغادي نديرو جوج معلقات هكذا ما عمرينش ديال الخل، وغادي نخلطو مزيان هكذا العجينة. هانتوما عندي انا غادي ندير في هذا المول هذا، دهنتو بالزيت ورشيتو بالدقيق، وغادي ندوزو باش غادي نفرغو. هنا نجيب سباتولا باش غادي نعاون به هكذا، وغادي نفرغو كله. غادي نخلي واحد شوية باش غادي ندير الكاكاو، هي شوية هكذا، وغادي نسرحو العجينة ديالنا هكذا. باش غادي نصايبو نخليو هادي جانبا هكذا. غادي نجيبو كاكاو معلقه صغيرة، وغادي نخلطوه هكذا حتى يدخلنا هاد الكاكاو في هاد العجينة مزيان هكذا. غادي نزيد واحد شوية باش يزيد اللون ديالها يجي غامق شوية هكذا. هادي باش غادي نزينو الواجهة ديال الكيكه ديالنا هكذا. غادي نجيبو دابا ميكا، غادي نديروها هكذا في الكويس ونفرغوها هكذا. نفرغوا هاد العجينة في هاد البلاستيكه باش غادي نزوقوا هاد الكيكه ديالنا هكذا. وغادي نجيو هكذا ونقطعوا لها هاد الرويصه هكذا، نقطعوا هاد الرويصه من هنايا. وغادي نجيبو هكذا وغادي نبقاو نزوقو هكذا بهاد الطريقة هكذا كيف ما تتشوفوا. غادي نجيبو الموس ولا اللي كان عندنا موس ولا كرتون، غادي نبقاو نديرو لها بهاد الطريقة هكذا. غادي نخليو شوية البعد ما بين وحده وحده هكذا باش غادي نردو العكس، نردو عاوتاني من هنا هكذا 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 حتى النهاية. شتي تتعطي واحد الورده رائعة ما شاء الله هكذا. هانتوما كيفاش جات. دابا غادي نكون الفران عندنا سخون، انا تنطيب غير في الفران بالغاز. غادي نخليوه يطيب ومن بعد غادي نوريكم الشكل النهائي ان شاء الله. الكيكه ديالنا هي وجدات تبارك الله. شوفوا كيفاش جات، اللون احمر غزال مذهب، والمناظر ديال الزواق هانتوما كيفاش جات. بعد ما حيدنا الكيكه ديالنا من المول غادي نجيبوا العسل، غادي نديرو غير شوية هكذا مع الجناب ولا ال nappage ولا الكليكوز ولا اللي كان عندكم، هي واحد شوية هكذا في الجناب وواحد شوية هكذا في الوسط. غادي ندهنو هاد الجنيبات هكذا هكذا تقريبا، ندهنوها كلها غير. هادو باش غادي نديرو شوية ديال هكذا باش تعطي داك اللمعة هكذا. هانتوما ونخليوها حتى تبرد وغادي نزوقوها مع الجناب، ال vermicelle ولا الكاوكاو ولا الكوك ولا اللي حاضر عندكم. انا غادي نزوقها بال vermicelle ديال الشوكولات حيت مصايباها انايا بالشوكولات. غادي نجيب دابا الشوكولات، غادي نبدا ندير هكذا مع الجنيب هكذا. تندور على الدورة كاملة بالطريقة، التزيين تيبقى على حساب الاختيار ديالكم كيف ما بغيتو. هانتوما وغادي نديرو واحد شوية هنايا، بقات لي واحد شوية ديال العجينة في ديال الشوكولات وخويتها هكذا في الوسط. هنا غادي نديرو عاوتاني هكذا شوية فوق هاد الاخر، وهذا هو الشكل ديال ال vermicelle، ديال الشكل ديال ال vermicelle كيفاش درناه والطريقة ديال الكيكه. هانتوما كيفاش جات رائعة وغزاله ومنظر مزيون وما فيها لا زيت لا والو. وهانتوما شوفوا كيفاش جات الشكل ديالها غزال تبارك الله.